المباراة، لكن en même temps فما حاجات تصلح. هاني قلت لك معناتها l'essentiel كيف قلت انت 3 points، ما فما حاجات معناتها تنجم تخمم فيهم عينيك، ما تركز فيهم برشا، mais فما حاجات لازمك تقف عليهم اللي تتعلم كي تتمنيك على الكره تنجم تتمنيك عليك. 2-0 première mi-temps، كنا نوفيو المقابلة ب3 و4 اهداف من الشوط الاول، تسهل برشا برشا علينا المقابله، دخلنا في الاستسهال المنافس. هذه معناتها حاجة معناتها رد بالنا منها في المقابلة الجايه، خاطر كان تلعب في partie كبيرة تنجم معناتها الغلطة الاولى تنجم تمنع، الثانية تلقى روحك الكره في ال filet. لازمنا حاجات هذوما نتفاديهم، خاطر عندنا parcours صعيب يستنى فينا، عندنا مقابلات جايين صعاب ضد حمام الأنف، Club Africain، بنزرت. ان شاء الله قدرة ربي معناتها الاخطاء هذوما نبعدوا عليهم، وكيف قلت لك معناتها نرجعوا للتركيز تام. برشا عباد نعرفوا معناتها متغشين علينا على الاداء نتاعنا، و même temps معناتها الحاجة باهيه اللي هو معناتها روحنا ب trois points. معناها العباد متغشين عليكم، شنو نقولوا؟ نجم نقول لهم حتى شيء، معناتها نعرفوا معناتها ال public متغشش، وحتى كيف كيف معناتها ال staff نتاعنا اللي متغشش، كيف كيف رئيس النادي متغشش. معناتها l'essentiel ناخذوه معناتها بال sens positif، الناس تغير على الجمعيه، كيف كيف معناتها فما شيء لاعب معناتها ما يغيرش على الجمعية نتاعو. توا نحن في وقت النقطة بحسابها، لازمنا ان شاء الله قدرة ربي نوصلوا من اخر ال championnat، اذا نفوزوا بالمقابلة نعديوها بالاداء نتاعها ان شاء الله. معز، الترجي باش ترجع l'Afrique من بوابه الكاف مع فريق تشادي، شنو محضر؟ تفكروا من توا؟ لا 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 لا، لا، كي تجي جامعه الكاف ان شاء الله قدرة ربي ركزوا عليها. تو عندنا ماتشات championnat، ماتشات كيف قلت لك معناتها النقطة بحسابها. كيف كيف راك تشوف معناتها que ce soit نحن ولا l'Étoile ولا CSS، الناس الكل معناتها مكبشين، معناتها يحبوا الناس الكل تقعد في الصداره. ان شاء الله قدرة ربي معناتها الجمعة الجاية نهبطوا ال partie حمام الأنف مركزين كما يلزم، خاطر المقابلات هذوما حمام الأنف بن قردان هما les clés نتاع ال championnat ان شاء الله.